بما عافاكم شوفوا معايا هاد l'athlète هذا، يا كما كتشوفوا هذا سميتو اغويرو، ما عرفتش. المهم عندهم تما راه كيتسماو بالسميه ديال اللعابه، ديال كاين اللي كيتسمى بكريستيانو، كاين اللي كيتسمى بميسي، كاين اللي كيتسمى باغويرو، بيبي. المهم كل لاعب وشنو كيتسمى. دابا بالله عليكم، واش هذه من الاخلاق ديال كره القدم؟ واش من الاخلاق ديال اللاعب؟ واش هذه دابا من اسلوب مستوى منحط، مستوى منحط بدون اخلاق وقلة التربية. هذا اللاعب ديال 22، عنده 22 عام. دابا تصور معايا، ما عرفتش الناس واش عندهم تما واش كيتربوا بهذه الطريقة ولا كيفاش، حيت الاغلبية راه دايرين بحال هكا تقريبا. وما يجيش شي واحد يقول لي عادي، راه ما عادي ما والو. الكره اصلا راه كانت تحطت عند الحارس المرمى، وهذا ما شافهاش ومشى كيجري عند حامل الكره وضربوه بهذه الطريقة الوحشية. انا كنسميها طريقه وحشية حيت ضربوه في القلب، والضربه ديال الكوطس ديال الكره راه ما عادياش. راكم عارفين كيفاش الكوطس ديال سميتو ديال اللاعب كي كيكون. وانا اصلا اثناء الماتش فاش كنتفرج في الماتش لاحظت هاد التصرف لا اخلاقي، حيت ملي مشى يجيب الكره تسمع الصوت ديال الجمهور، تسمع الصوت ديال الجمهور. انا قلت مع راسي السيد راه ضرب، يعني ضرب داك الدري الصغير. وسبحان الله ما عرفتش علاش الفيديو ما خرجش ديك الساعة، الناس عندهم الفيديو ما لاحوش. ما كنبغيش نعمم، ولكن راه الاغلبية دايرين بحال هكا. ديما فوقت ما لعبنا معاهم كنشوفوا هاد التصرفات القذرة، التصرفات المنحطه بدون اخلاق، وهما راه مرض، الاغلبية ديالهم مرض، ما عرفتش ما كيتقبلوش الهزيمة وكيتشكاو بزاف وديما البكا، ما عرفتش علاش. واش هادشي كيترباو عليه ولا كيفاش؟ يمكن راه شفتو عاوتاني اللقطة ديال داك سميتو قليل التربية اللي ضرب ديك الدريه قرعه، الدريه عالية جالسة كتشجع وشير عليها بالقرعة ديال الماء، جات في وجهها، وسمعت باللي يمكن هي راه غادي تدفع، المهم غادي يدفع عليه دعوى قضائية، ولكن ما عرفتش التفاصيل ديال داك الموضوع بالضبط. المهم مستوى منحط، والله الا مستوى منحط وحشومه بزاف. نتمنى من سميتو من الاتحادية والجامعة ديال كره القدم تدفع شكوى للكاف باش هاد السيد يتربى، واللجنة الاولمبية باش هاد السيد يتربى مزيان، لا هو لا هادوك اللي كانوا كيشيروا على الجمهور بالقنينه ديال الماء. كنتمنى القجاع وباقي الاعضاء ديال الجامعات يتحركوا، حيت هاد التصرفات راه صافي، راه والله لا اله الا الله، راه صافي، راه مرضونا هاد الناس بهاد التصرفات ديالهم، بالشكا ديالهم، بالبكا ديالهم، وماشي معقول قسما بالله الا ماشي معقول. ديما كيجيو، ملي كيجيو للمغرب ديما كيوقع هاد التبرهيش. ماشي سميتو، ماشي كرة القدم هذه، ماشي كرة القدم، وما عندهمش الروح الرياضية. ما كنبغيش نعمم، ولكن راه ديما كنشوفوا معاهم هاد الحالات، وديما نفس الهضرة، وديما نفس سميتو، نفس السيناريوهات. ما كنشوفش كرة القدم الإفريقية، حنا في القرن 21 في عام 2023، وباقي الناس وباقي البراش كيتصرفوا بهاد الطريقة. هما راه عندهم عادي هادشي في الدوري ديالهم، عندهم عادي، مبين على هكا. كما كنقول ما كنبغيش نعمم، ولكن كنشوفوا التصرفات ديالهم في الدوري ديالهم. دابا ما في عالم ديال السوشيال ميديا راه كلشي كيوصل، كلشي كيتوثق. هاد التصرفات اللي عندهم راه عادية جدا في الدوري ديالهم، وحتى الاعلام عندهم تما راه ما عرفتش كيفاش كيفكر. والله الا باز قسما بالله الا باز لدوك الناس. ما كنبغيش نعمم، ولكن كما قلت راه الاغلبية ديما هاد التصرفات كنشوفوها، ديما الشكا، ديما البكا، ديما هاد التصرفات، هاد المستوى المنحط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.